لاعبو ريال مدريد يريدون التتويج بدور الأبطال. رحيل أوديغارد فرصة إيسكو للتألق. ريال مدريد يجد حلا للأزمة الاقتصادية. فاسكيز يرفض عرض ريال مدريد. إصابة جديدة بكورونا في صفوف الميرينجي. بنزيما يحدد وجهته بعد ريال مدريد. النادي الملكي يحد نوايا كيليان امبابي. ريال مدريد يزاحم برشلونة ويفكر في صفقة مفاجئة. تتويج ريال مدريد بدور الأبطال صداع في رأس لابورتا. السلام عليكم وأهلا بكم في نشرة جديدة. نرجو منكم الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس وتحفيزنا بعمل لايك للفيديو. ننتقل الآن من العناوين إلى تفاصيل النشرة. تخلى لاعبو ريال مدريد عن حلم الفوز بلقب الدور الإسباني بعد ابتعاد الفريق عن أتلتيكو مدريد المتصدر ب7 نقاط والذي يملك أيضا مباراة مؤجلة. ووفقا لبرنامج الشرينجيتو فإن اللاعبين داخل غرفة الملابس يعتقدون أنهم خسروا لقبي كأس الملك والدوري هذا الموسم، لذا عليهم الآن التركيز على المباريات المتبقية في دوري أبطال أوروبا ومحاولة الفوز بالبطولة القارية. وأشار البرنامج إلى أن هناك كلمات متداولة داخل غرفة ملابس الميرينجي، وهي أن الريال على بعد 5 مباريات فقط من الفوز بدور الأبطال. وأوضح أن نجوم الميرينجي لا يقللون من أهمية مباراتي أتلانتا في ثمن النهائي، لكنهم يعتقدون أن لديهم القدرة على هزيمة الفريق الإيطالي. وأتم نجوم الريال يعتقدون أن ملخص موسمهم هذه المباريات الخمسة، وهم يصرون على أنهم في حال وصلوا إلى الدور ربع النهائي فإن الفوز بدور الأبطال سيكون ممكن. يقلل رحيل مارتن أوديغارد شبه المؤكد إلى أرسنال من خيارات المدير الفني زين الدين زيدان في ريال مدريد، لأنه يمنح فرصة لإسكو لاستعادة جزء من بريقه. وأصبح إسكو الذي ارتبط اسمه بالرحيل عن الفريق خلال الأشهر الماضية يملك مساحة أكبر في ريال مدريد حاليا، مع خروج لاعب جديد من المنافسة معه على مركزه في وسط الملعب، إذ قد يحصل على فرصة أكبر لإقناع زيدان بقدرته على تقديم الإضافة للفريق حسب صحيفة موندو ديبورتيفو. وشارك إسكو خلال العام الحالي في 126 دقيقة موزعة على 3 مباريات من أصل 4 خاضها الريال، إذ لعب أساسيا أمام الكويانو في كأس ملك إسبانيا، فيما شارك كبديل في مباراتي الدور الإسباني أمام أوساسونا وألافيس، فيما لم يشارك أمام أتلتيك بلباو في نصف نهائي كأس السوبر الإسباني. ويحتاج زيدان لخدمات إسكو في المباريات المعقدة أمام الدفاعات المتكتلة، إذ بإمكانه تقديم الحلول بمهاراته وتمريراته الحاسمة وأهدافه، إلا أنه لم يعد يقدم المستوى الذي ظهر به سابقا تحت قيادة المدرب الفرنسي في فترته الأولى، فيما يأمل الدولي الإسباني السابق أن يمنحه رحيل أوديغارد فرصة أكبر للعب والعودة لمستواه المعهود. يعد ريال مدريد واحد من أكثر الأندية تأثرا بفيروس كورونا المستجد، مثله مثل بقية الأندية الأوروبية التي تأثرت كثيرا بغياب الجماهير فضلا عن توقف النشاط الموسم الماضي عدة أشهر. ووفقا لبرنامج شيرينغيتو فإن الريال يملك حلين للخروج من الأزمة الاقتصادية الحالية والبقاء على قيد الحياة. وأضاف أن الحل الأول للريال هو بيع بعض اللاعبين والنجوم في نهاية الموسم، والحل الثاني هو خفض أجور اللاعبين بنسبة 25%. وكان الريال قد توصل لاتفاق مع نجومه الموسم الماضي لخفض أجورهم بنسبة 10%، ولكن هناك رفض من اللاعبين هذا الموسم بخفض أجورهم مرة أخرى. كشفت صحيفة سبورت عن سبب رفض لوكاس فاسكيز لاعب ريال مدريد تجديد عقده مع الميرينجي، وبحسب الصحيفة فإن رفض فاسكيز للتجديد يعود إلى أمرين، الأول متعلق بالجانب المالي، والثاني مرتبط بموقف لا ينساه لإدارة الريال في الصيف الماضي. وأشارت إلى أن الإدارة عرضت على الثنائي راموس ومودريتش تجديد عقديهما براتب أقل مما يتقاضيانه حاليا، بينما عرضت على فاسكيز تقاضي راتبه 3.5 مليون يورو، ومع ذلك رفض التجديد دون زيادة راتبه. بالإضافة لذلك لم ينسى فاسكيز موقف إدارة الريال الصيف الماضي عندما ضغطت عليه لقبول العرض المقدم إليه من قطر، حيث بذلت محاولات كبيرة لإجباره على الرحيل رغم رغبته بالاستمرار. وأوضح أن فاسكيز يرغب في رد الصاع لإدارة الريال والرحيل مجانا في الصيف، ما لم يتم تقديره بالشكل الذي يستحقه في ظل الموسم المميز الذي يقدمه. كشف كريم الجزيري وكيل كريم بنزيما مهاجم ريال مدريد عن النادي الذي يرغب النجم الفرنسي الانتقال إليه. وقال الجزيري في تصريحات أبرزتها صحيفة ليكيب عن إمكانية انتقال بنزيما إلى ليون: نعم، إنه يريد ذلك ويتحدث معي بانتظام عنه ويشاهد مباريات الفريق، ليون موجود في قلبه. وأضاف أنه يحلم بالعودة إلى ليون وفعل أشياء عظيمة، كما أن ارتداء شارة القيادة مع فريق الطفولة سيكون أمرا سحريا. وأتم: ليون لديه كل شيء لجذب بنزيما، لكن كريم لا يرغب في العودة إليهم وهو غير قادر بدنيا. يذكر أن عقد بنزيما مع الريال ينتهي في يونيو من العام المقبل،
ولعب بنزيما مع ليون منذ فرق الناشئين حتى انتقاله للريال في 2009 نظير 35 مليون يورو. أعلن ريال مدريد وجود إصابة جديدة بفيروس كورونا ضمن صفوف الفريق، وأصدر الريال بيانا رسميا جاء فيه أبلغ النادي بأن نتيجة اختبار ناتشو فرنانديز لفيروس كورونا جاءت إيجابية. وأضاف البيان: تم عزل اللاعب بالفعل في منزله، وسيمتثل الجميع البروتوكولات الصحية وسيبقى في العزل لمدة 10 أيام على الأقل. وزاد: لن يعود إلى التدريبات إلا بعد ظهور فحصين سلبيين لفيروس كورونا طالما أنه لم تظهر عليه أي أعراض، وبالتالي تأكد غياب ناتشو عن مباراة ليفانتي في الليغا السبت المقبل. جدير بالذكر أن زيدان المدير الفني للريال تعرض للإصابة بفيروس كورونا قبل مباراة ألافيس الأخيرة وظهرت عليه الأعراض اليوم. أدرك مسؤولو ريال مدريد ما يقصده كيليان مبابي مهاجم باريس سان جيرمان بالتصريحات التي أطلقها مؤخرا بشأن مستقبله. وقال مبابي: أريد استثمار نفسي على المدى الطويل وليس التوقيع على تعاقد جديد، ثم أطلب المغادرة بعد عام. ووفقا لبرنامج شيرينغيتو فإن الريال اتخذ كلمات مبابي الأخيرة كرسالة للنادي، حيث يقول اللاعب للميرينجي: إما أن تتعاقدوا معي الآن أو لن يحدث ذلك أبدا. وجاء ذلك بعد أن زعمت العديد من التقارير أن الريال يخطط للتعاقد مع مبابي مجانا عقب انتهاء عقده في صيف العام المقبل. وأشارت إلى أن سان جيرمان يدرك جيدا أن رغبة مبابي هي الرحيل إذا قدم له عرضا لمدة 4 مواسم وراتب سنوي يبلغ 30 مليون يورو. وأوضح البرنامج أن الريال لا يعتقد أن والد مبابي يريد مكافأة توقيع نظير انتقال نجله للميرينجي. وذكر الشيرينغيتو أنه في حال سعي والد مبابي لهذا الأمر فعليه نسيان أمر ارتداء نجله قميص الميرينجي. ذكر موقع كالشيو ميركاتو بأن ريال مدريد وبرشلونة يفكران في التعاقد مع البوسني إيدين جيكو مهاجم روما خلال سوق الانتقالات الشتوية الحالية. وارتبط اسم المهاجم البوسني جيكو بالرحيل عن روما بعد رفضه تجديد عقده الذي سينتهي في صيف العام المقبل. وأشار الموقع لأن الريال وبرشلونة استفسروا عن موقف جيكو تمهيدا للتفاوض مع إدارة ذئاب العاصمة حول التعاقد معه. وأضاف الموقع أن جيكو يرغب في الرحيل هذا الشهر عن روما، ويبدو أن الدوري الإسباني سيكون محطة للمهاجم البوسني الجديدة بعد رفضه أكثر من عرض من أندية الدوري الإنجليزي. وأكمل أن أسلوب لعب جيكو يفتقده ريال مدريد وبرشلونة، لذلك قد يتعاقد أحدهما معه ليكون بديلا مميزا في الوقت المتبقي من الموسم. الجدير بالذكر أن جيكو قد شارك مع فريقه الحالي روما هذا الموسم في 20 مباراة، نجح في تسجيل 8 أهداف وصناعة هدفين. يبدو أن تتويج ريال مدريد ب3 ألقاب متتالية في دوري أبطال أوروبا و4 في 5 مواسم صداع مستمر في رأس خوان لابورتا رئيس برشلونة السابق والمرشح لانتخابات الرئاسة. وقال لابورتا في تصريحات صحفية جاء فيها: عندما كنت رئيسا لبرشلونة لم يفز الريال بدوري أبطال أوروبا مرة واحدة، وأريد أن تعود تلك الأوقات من جديد. وأضاف حول عدم قدرة برشلونة على الفوز بالعديد من الألقاب بدور الأبطال رغم تواجد ليونيل ميسي مع الفريق: إنه لأمر مخزي أن برشلونة كان لديه أفضل لاعب في العالم وهو ميسي، ولم ينجح برشلونة في وجود أسطورته ميسي في التتويج بدور الأبطال منذ 2015، علما أن اللاعب يفكر في الرحيل في الصيف المقبل للتخلص من عقدة الفشل التي تلازم الفريق في البطولة التي أحرزها الريال 13 مرة. ابتداء من يوم الثلاثاء سيعرض قميص برشلونة الذي سيرتديه النادي الكتالوني في مباراة الكلاسيكو أمام ريال مدريد يوم 10 أو 11 من إبريل المقبل. وسيرتدي برشلونة قميصا خاصا في الإياب على ملعب ألفريدو دي سيفانو، وكارلوس بيول هو بطل حملة إطلاق هذا القميص الذي سيجمع لأول مرة بين ألوان برشلونة وجلد الغنم في تصميم واحد. ولم يحقق برشلونة الفوز على الريال في آخر 3 مباريات، حيث فاز الملكي مرتين وتعادل مرة. وأفادت صحيفة موندو ديبورتيفو أن بيول سيكون الوجهة الإعلامية للقميص الذي سيصبح متاحا من الثلاثاء وحتى 1 من فبراير في متجر النادي عبر الموقع الرسمي لبرشلونة، وذلك لإغلاق متجر كامب نو أمام الجماهير بسبب القيود المفروضة لمواجهة جائحة كورونا. ومن 1 من فبراير سيكون متاحا للجمهور شراء القميص من خلال نقاط البيع المتعددة في إسبانيا.